في 5 جويي 2017 في بانكوك واحد السيبر كريمينال اللي حتى واحد ما كان كيعرف عليه حتى شي حاجه اللي كان كيسمي راسو الفا 02 تشد في الفيلا ديالو ملي كان خدام في باسي. كيفاش داروا تشدوه؟ هاد السيد هذا كانوا كيقلبوا عليه لمده اشهر من طرف بزاف ديال الدول، وكان الهدف ديالهم الوحيد هو انهم يدخلوه للحبس. هاد النهار هذا واحد السيده كان سايقه واحد الطوموبيل في الزناقي ديال المدينه، شويه بحال لقات لها الطوموبيل وهي دخل في الحيط ديال الفيلا الفا 02. وهو ملي سمع هاد الصداع خرج باش يشوف شنو واقع، وخلى البيسي ديالو مشعول، ومع خرج مع كيخرجوا له البوليس لوكال من كاع النواحي وكيشدوه. طريقه خطيره باش شدوه الصراحه، حيت هما كانوا بغاو يشدوه بلا ما يعرف بلي راه جايين عنده باش يخلي داكشي كامل اللي عنده في البيسي ديالو كذلك. وهذا الحدث هذا هو اللي غادي يتسمى نهايه ملك الدارك ويب. هاد القصه اللي عاودت لك دابا هي القصه اللي كيعرفها كلشي، وهي اللي غتكون سيغمون فايت لك سمعتيها، ولكن خاص تعرف بلي هادشي اللي عاودت لك نقدروا نعتبروه هو الجزء اللي باين من الايسبرغ، اما القصه ديال الحياه ديالو كامله قصه خطيره. الفا 02 اول مره غيتعرف فيها في 2014 ملي كريا واحد السيت سميتو الفا بي ماركت. واحد السيت ولا واحد الماركت اللي كيتباعوا فيه كاع الحوايج الغير القانونيه، لا دروغ، السلاح. باش نفهموا مزيان السوكسي ديال هذا السيت هذا خاصنا نرجعوا للوقيته اللي تسد فيها واحد من اكبر لي مارشي ديال هذا الشيء الليغال اللي سميتو سيلك رود. هذا السيت هذا كان معروف بالسيكوريتي اللي كان كيعطيها للناس اللي كيشريو منه، حيت ممكن تشري غير بلي بيتكوين، وباش تاكسيدي لهذا السيت هذا كيخصك ضروري دوز من واحد النافيغاتور اللي سميتو طور. في 2013 ملي تشد غوس البريدج الكرياتور ديال هذا السيت بقى من موراه واحد الطلب كبير والعرض ما كاينش، اللي كانت الفرصه المناسبه عند الفا 02 اللي كريا الفابيت. ففي قل من عام الفابيت ترجع اكبر سيت ديال بيع الممنوعات في العالم، حيت في الوقيته ملي شدوا الفا 02 لقاو باللي هذا السيت هذا كيدير اكثر من 600 الف دولار في النهار، وفيه اكثر من 400 الف واحد كيدخل له يوميا. واي ترانزاكسيون كانت كدار في هذا السيت هذا كان الفا 02 كيتخلص عليها، اللي كانت رجعته مليونير. فهذا السيت هذا كيف كتصوروا فيه كاع داكشي الغير القانوني اللي ممكن تشريه، باسبور، سلاح ولا المخدرات، اي حاجه بغيتيها الليغال تلقاها فيه. وحيتاش كانوا الاغلبيه ديال لي ترانزاكسيون اللي كيداروا فيه كيداروا في ميريكان، فالاف بي اي فتحوا واحد لونكيت كبيره سميتها بايونيت باش يقدروا يجدوا لادمينستراتور ديال الفابي اللي هو الفا 02. 2016 دخلت لوروبول والبوليس ديال كندا وحتى البوليس ديال تايلاند. المشكل اللي كانوا لقاو في الاول هو ان السيت ديال الفابي ما لقاو فيه حتى شي مشكل ولا شي تغربش انهم يقدروا يشدوه ولا يلقاو عليه شي حاجه. هذا السيت هذا كان معروف بالسيكوريتي ديالو والستابيليتي ديالو، الحاجه اللي كانت كتشجع ان هذوك الناس يشريو منه. في الاول لونكيت كان كيسحاب لهم بلي الادمينستراتور ديال هذا السيت كاين في روسيا، حيتاش الاغلبيه ديال المرات داكشي اللي كيكون، وحيتاش في السيت كاينين شي بلايص اللي مكتوبين بالروسيه. غير هو هاد القضيه ديال دير راسك من شي دوله واحده اخرى لي زونكيتور ديجا شاكين فيها، حيتاش بزاف ديال لي سيبر كريمينال كيديروا نفس الحاجه. فمع الوقت ومع لونكيت تعرفوا بلي الفابيت ما عندها حتى شي علاقه بروسيا، واخا لونكيت دوزت مده طويله لي زونكيتور ما كانت عندهم حتى شي بيست صحيحه باش يقدروا يشدوا الفا 02، حتى انه رجع واحد ليجوند في الدارك ويب كلشي باغي يعرف شكون هو هاد الفا 02 وشكون مخبع مور الفابيت. واحد النهار ليكيب اللي شاده لونكيت غادي يجيها واحد لابيل انونيم اللي غادي يقول لهم بلي راه عنده واحد الميل اللي عنده علاقه بالشخص اللي مورا الفابيت، وماشي اي ادريس ميل. هاد الادريس ميل هي pim-alex-91@hotmail.com. هادوك لي زادريس ميل الكلاسيك القدام اللي كنا كنديرو في ام اس ان. غتقول لي كيفاش سيبر كريمينال اللي كريا وكي ادمينستري واحد من اكبر لي سيت في الدارك ويب في العالم خلى ادريس بيرسونيل ديالو تخرج. القصه هي انه النهار الاول فاش كان كريا السيت ديال الفابي وكنحطو غير باش يتيستيه، كان ممكن تكليكي على مود باست اوبليي وكيوصلك واحد اللين في لادريس ميل ديالك باش تقدر تريكوبيري. غير هو في هذوك المعلومات ديال هذاك الميل اللي كيوصلك كتكون مخبيه لادريس ميل اللي صيفطاتو لك. وهنايا فاش تعرف هذا الميل هذا، يعني غير في هذوك الايام الاولى ديال التيست هذا الشخص اللي عيط المحقق اللي مكلف بهذه القضيه كان بحال بغى ريكوبيري المود باس ديال الفابيت ووصلوا داك الميل وقدر انه يجبد لادريس ميل اللي صيفطاتو له. من مور هذه القضيه كلشي رجع كيمشي بالزربه عند ليكيب ديال التحقيق، حيتاش في الاول ما كانوش عارفين حتى واش كاين في ميريكان ولا كاين في روسيا ولا فين كاين. رجعوا دابا كيقدروا يتبعوا الحركات ديال الفا 02 وشنو كيدير في الانترنت، وعرفوا بلي هذاك الميل ديال واحد الدري سميتو الكسندر كازيس. والاف بي اي يقدروا يلوكاليزيوه في بانكوك، وبالمساعده مع البوليس ديال تايلاند قدروا انهم يشدوه. واخا تشد ملك الدارك ويب القصه ديالنا باقي ما سالاتش، حيتاش خاص تعرف واحد الحاجه، هو ان الاف بي اي فاش كيكونوا باغيين يشدوا شي ناس بحال هادو ما كيعطيو حتى شي معلومه كبيره للبوبليك باش حتى شي واحد ما يتانسبيرا ويدير بحالو، وباش يقدروا انهم يجريو لونكيت ديالهم مزيان. فحتى تشد الفا 02 عاد ناضوا بزاف ديال الصحافه كي اونكيتيو عليه، وهنايا فاش عرفنا القصه ديالو كامله. الكسندر واحد الشاب تزاد في 91 في كندا،
وحسب شنو قال باه ملي كان صغير كان ذكي بزاف. قبل ما يدخل المدرسه كان ديجا كيعرف يحسب وكيعرف يقرا. صغرو كامل كان معروف عليه هذاك الدري اللي مجهد في الانفورماتيك اللي ديما جالس قدام البيسي ديالو. فاش كان صغير والديه طلقوا اللي خلى انه يزيد يتاتاش اكثر للانفورماتيك حيت هي الحاجه الوحيده اللي كان كيلقى فيها راحته. واحد الحاجه اخرى اللي كانت مهمه في الصغر ديالو هو انه ديما كان كيتمنى راسو انه شي نهار غيرجع مليونير، وهاد الفكره هذه بقات عنده حتى ملي كبر. كيف قلنا كان دري ذكي بزاف اللي خلاته انه ينقص مستويات في الدراسه، وكان معروف عليه باللي اي حاجه كيديرها في راسو ما كيتجنى حتى كيوصل ليها. واحد الحاجه اللي كانت كتموتيفي الكسندر بزاف هي انه يرد باه فخور به، وبالنسبه ليه هو باه يكون فخور به هو انه يدخل بزاف ديال الفلوس. الحاجه اللي خلاته انه يبدا يفكر باللي خاصو شي طريقه سحريه باش يدخل الفلوس. فكيف قلنا من صغرو هو مجهد بزاف في الكرياسيون ديال لي سيت وفي البروغراماسيون، وفي 18 عام كريا اول اونتربريز ديالو اللي سماها او بي اكس تكنولوجي، واحد الشركه كتبيع ديال لوجيسيال وكتصاوب الماتيريال انفورماتيك بحال البيسيات. من موراها مع واحد صحابو دار واحد السيت واحد اخر سميتو يوميت ديال لي رونكونتر، وكان واعر في داكشي اللي كيدير حتى انه حتى نهار تشد كلشي كان كيسحاب له بلي هذوك الفلوس اللي عنده كاملين راه بسبب هاد الشركات هادو اللي كرياو الخدمه اللي كيدير. غير هو حسب الاف بي اي هاد جوج لي سيت هادو كانوا غير فساد دايرها باش حتى واحد ما يعيق به. القصه الحقيقيه هي انه فاش كان صغير كان طاح على البيتكوين في البدايه ديالو، وكان متاكد باللي واحد النهار غتزاد لا فالور ديالو وهو يشري منه بزاف حيتاش كان مازال رخيص. وفي نفس هاد الوقيته هادي فاش طاح السيت ديال سكيل رود، الكسندر فكر باش انه يكري سيت وسماه الفابيت اللي غادي يغومبلاسيه في المارشي. كلشي كان غادي مزيان بالنسبه ليه، السيت ديالو بقى كيتعرف بشويه بشويه حتى رجع ما بين اكبر لي سيت ديال الدارك ويب، وحتى شي واحد ما عايق به ولا عارفو، وكلشي كيسحب له بلي الفلوس اللي عنده جايين من الشركات ديالو. واحد الوقيته الكسندر كان كيهضر مع واحد صاحبو في تايلاند اللي قنعو باش يجي عنده لتايلاند على اساس هي بلاصه مزيانه ويقدر يدير فيها بزاف د الحوايج. هذاك الشيء اللي دار الكسندر قرر باش انه يخوي كندا ويمشي يعيش ويستقر في تايلاند. امور ما دوز ديجا فيها واحد جوج سيمانات وحس باللي حسن بزاف من البلاصه اللي كان فيها، حس باللي عنده قيمه كبر على داك الشيء اللي عنده في كندا. كيف عارفين تايلاند الا كانوا عندك الفلوس كيستقبلوك بواحد الطريقه مزيانه وتقدر دير اي حاجه بهذوك الفلوس واخا ما تكونش كثيره، اي حاجه بغيتيها تقدر تلقاها في تايلاند. هذا الشيء اللي خلى ان الكسندر كان عايش في كندا ما عندوش صحابو ما كيعرفش بزاف ديال الناس، انه يحس براسو بحال شي ملك في تايلاند. زيد عليها حتى انه ملي مشى هذيك جوج سيمانات لقى باللي القضيه ديال الرشوه عندهم سهله، يقدر يعطيها للبوليس باش يسلك اي حاجه وقعت ليه، خاصه وهو كيدير شي حوايج اللي عارفهم باللي غادي شي نهار يقدروا يجيبوا ليه المشاكل. الكسندر عجباتو تايلاند بزاف حيتاش كاع داكشي اللي ما كانش ممكن يديروه في كندا يقدر يديروه في تايلاند بسهوله. كان كيعجبو هذاك الاحساس ديال انه يتحكم في اي واحد بفلوسه، وبيسك صغرو كامل كانوا دايما كيحقروا عليه لا في المدرسه لا في الزنقه حيتاش كان هذاك الكيك اللي ديما مور البيسي. وفاملي ورجعوا عنده الفلوس بغى يبين باللي راه كيحكم كلشي. دازت الايام في تايلاند وواحد النهار في واحد السيت تعرف على واحد السيده تايلانديه، ومن بعد شهرين تلاقاو وتفاهم مزيان معاها وقرر عام موراها باش انهم يتزوجوا. فهنا ملي تزوج لي جورناليست عرفوا واحد البيرسوناليتي اخرى ديال الكسندر اللي هو الراي ديالو على المراه وكيفاش كان كيشوفها. هو بالنسبه ليه رجع كيعتبر بان بهذوك الفلوس اللي عنده يقدر يشري اي مراه بغا كاينه في تايلاند، والمراه اللي باغي يتزوجها خاصها تكون من عائله محترمه، وخاصها تكون هي عمرها ما دارت شي حاجه قبل، وتكون قاريه في لونيفرسيتي، ومنين يتزوجها ما خاصهاش تخدم، يعني خاصها تبقى في الدار وتوجد ليه الماكله وتقابلو. وزيد عليها الحريه ديالو انه يقدر يخونها وقت ما بغى، ولكن هي لا. كان كينتقد بزاف الافكار اللي كان عايشهم في كندا، وخاصه كينتقد الطريقه اللي رباتو بها الام ديالو. كانت ام مطلقه مستقره وكتخدم باش انها تربيه، وقال بلي هو ان المراه فاش كتخرج وكتلاقى رجال اخرين هادشي كيسبب مشاكل بحال الطلاق مثلا. ولكن هادشي كامل ما خلاش الكسندر وسونيسا اللي هي مراته باش انهم يعيشوا واحد الحياه واعره في تايلاند، حيت هي بالنسبه ليها هكا خصو يكون الراجل المثالي. فكانوا عايشين في وحده من اكبر لي فيلا في تايلاند، وكانوا كيتعتبروا في هذيك الوقيته اغنى كوبل عايش في تايلاند. الكسندر في هذيك الوقيته كان كيدخل ما بين 60,000 حتى ل 100,000 دولار في النهار. مراته ما كانتش جايه من عائله اللي غنيه بحال هكا، ولكن عمرها ما كانت كتسائل واش كان كيدير راجلها شي حاجه الليغال. عند بالها بلي راه خدام عنده شي سيت كيبيع فيه شي حاجه، ولكن ما كانتش عارفه شنو كان كيبيع فيه بالضبط. قالت من بعد بلي كانت كتشك في شي حوايج، ولكن كانت دايره راسها بحال ما عارفه والو وكتستمتع بهذاك الغناء اللي عايشه فيه. فملي حملات الكسندر صيفط لها واحد لاصوم كبيره ديال الفلوس في الكونت ديالها، خاف لا شي نهار تمشي توقع شي حاجه، وكنظن بلي هذه احسن حاجه كان دارها. كيف قلنا الكسندر كان خطير بزاف حيت في هذيك الوقيته ما كناش عارفين شكون عارف بالضبط بلي هو الفا 02 وشكون ما عارفش. قدر كيفاش يلعب بزاف ديال لي بيرسوناج، ويلقى دائما شي تخريجات الا سولوا شي واحد شي سؤال ماشي حتى تما. فوقاش والديه بداو كيشكوا بلي كاينه شي حاجه، هو ملي عرض عليهم العرس
العرس ديالو في تايلاند، ولقاو بلي داك العرس مديور بواحد الطريقه خطيره بزاف لدرجه ان كل واحد فيهم كان له سويت في واحد لوطيل كبير. وملي با صور واحد الكوافور خدام في العرس قال له بلي حتى هذيك الفيلا اللي كاينه في العرس راه ما كراهاش باش يدير فيها العرس، حتى هي شراها بكثر من $1,000,000. فكيف ديما الكسندر ملي سولو باه قال له بلي راه بسبب هذوك لي بيتكوين اللي كنت شريت شحال هادي هما اللي قدرت نبيعهم دابا وشريت بهم هاد الفيلا هادي انا وشي دراري صحابي. اللي ما كانش عارف الكسندر هو انه في هاد الوقيته هادي الاف بي اي كان خدام على لونكيت ديالو 100%. مور ما وصلهم هذاك لابيل اللي عطاهم هذيك لادريس ميل بقاو كيقلبوا على كاع لي سيت اللي مخدمه فيهم هاد لادريس ميل، فلقاو بزاف ديال لي سيت منهم مثلا سكاي بلوك ديالو اللي فيه تصاورو فاش كان صغير. ومن موراها بقاو كيحاولوا يلقاو واحد الليزون مع الفا 02 كانوا كيحاولوا يجمعوا بزاف ديال الادله باش يقدروا يشدوه. اول حاجه غيلقاوها كان كيدير الفا 02 كان كيشفر كارتات ديال البنكه وكان كيعاود فيهم البيع، هادشي قبل ما يدير السيت ديالو الفابيت. وفي واحد السيت اللي ما كانوش كيتصوروا غادي يلقاوه فيه واحد السيت سميتو كومون سا مارش بوان نت، سيت ديال كندا اللي كيسولوا فيه الناس على شي حاجه واللي عنده شي جواب كيجاوب عليه. الكسندر كان داخل بالفا 02 وكيجاوب شي وحدين على شي اونتي فيروس، واهم حاجه هو انه كان خلى سميتو كنيتو باش الناس اللي بغاو يكونتاكتيوه يعرفوا معلومات اكثر على هذاك الاونتي فيروس. هادشي بيان سور راه كان دارو قبل ما يكريا الفابيت، واخا كان سوبريما الكومونتير ديالو ولكن كيما عارفين اي حاجه دارت في الانترنت عمرها ما كتحيد. فهنا الاف بي اي واخا كان عندهم بزاف ديال الادله كان خاصهم ضروري شي دليل صحيح باش يقدروا انهم يشدوه وما يفلتش مور المحاكمه، فقرروا باش انهم يوجهوا التحقيق ديالهم لاي حاجه عندها علاقه بالفلوس. فبدا الاف بي اي كيشوف شنو لي ترانزاكسيون اللي كيدير الفابي في البلوك تشين. فالحاجه اللي ما كيعرفوهاش بزاف د الناس هو انه البيتكوين اللي درتي به شي ترانزاكسيون عند بالك راه عمرهم ما يقدروا يشدوك، وهذه حاجه خاطئه حيت كاع لي ترانزاكسيون اللي كيداروا في البيتكوين كيتقيدوا في البلوك تشين. فالاف بي اي الا بغى يعرف شكون دار ديك الترانزاكسيون يقدر يعرف. بهذه الطريقه هذه باش الاف بي اي بقاو كيشوفوا كاع لي ترانزاكسيون اللي كاينين في السيت ديال الفابي وشدوا لي ترانزاكسيون اللي فيهم لي مونطون الكبار واللي كيتعاودوا بزاف ولقاوهم كاملين عندهم علاقه بالكسندر ومراتو. وبهذه الطريقه هذه الاف بي اي عنده الدليل القاطع على ان الكسندر هو اللي مول الفا، وبقى لهم دابا غير يشدوه. اول حاجه داروها الاف بي اي كونتاكتاو البوليس ديال كندا اللي بحد ذاتهم داروا اونكيت باش يعرفوا فين كاين الكسندر دابا. والبوليس ديال كندا كيفاش عرفوا حتى الكسندر كاين في تايلاند حيت غير مؤخرا كان الكسندر جا لكندا باش يشوف والديه، وبهذيك الوقيته اللي كان فيها كندا شدوه البوليس في الطوموبيل ديالو كيجري عطاهم بيرمي تايلاندي وقال لهم بلي راه دابا رجعت عايش في تايلاند. من غير تايلاند بزاف ديال الدول واحد اخرين اللي كانوا فيهم لي سيرفور ديال الفابي الاف بي اي داروا واحد الخطه اللي دازت تقريبا 6 شهور وما كيوجدوا لها قبل ما يشدوه، حيت من غير لو في ديال انهم يشدوه خاصهم يوقفوا هذا السيت ديال الفابي، عليها كان خاصهم يضربوا في دقه وحده في كاع البلايص اللي كاين فيهم لي سيرفور وفي البلاصه اللي كاين فيها الكسندر. واخا كانوا متبعين التليفون ديال الكسندر وعارفين الروتين ديالو مزيان، الاغلبيه ديال الوقت كيدوزو غير في الدار ما كيخرجش من غير لا كانوا غاديين يتعشاو هو ومراته في شي ريستورون ولا كان غادي يتقدى شي حاجه من شي سوبر مارشي، وشي مرات كان كيخرج لشي بواط مع شي بنات. كانوا كيقلبوا على شي فرصه مناسبه اللي يشدوه متلبس والبيسي ديالو محلول ماشي ديفيغويي، حيتاش غير غادي يسد البيسي ديالو هذاك الشيء كامل اللي عنده غادي يرجع شيفري وما غيقدروا يديروا والو به. والكمال راكم عارفينها لقطه بحال شي فيلم برا فاش تقلبات الطوموبيل هو خرج ما عارف والو غير بشورت باش يشوف شنو واقع. هذوك البوليس اللي كانوا مخبعين نقزوا عليه باش يشدوه، هو حاول يهرب باش يسد البيسي ديالو ولكن شدوه قبل. واخا حاول يعيط لمراته كيقول لها سد البيسي، البوليس في اخر المطاف لقاو البيسي ديالو محلول. واهم حاجه هو انه داخل السيت ادمين ديال الفابي، يعني البلاصه اللي كيجيري فيها السيت كامل، يعني داكشي اللي كانوا كيقلبوا عليه لي زونكيتور بالضبط. فمن موراها امريكان بيان سور انونساو بلي راهم شدوا الفا 02. واخا الكسندر في هذيك الوقيته كان باقي تايق في راسو، قال بلي غادي يجيب احسن محاميين وفلوسو غيقدر يسلك راسو من هذا الشيء اللي وقع ليه. مرات الكسندر ما غنطولوش في القصه ديالها بزاف، ولكن حتى هي كانت شدات واخا ما لقاوش بزاف د الادله ضدها، دوزات واحد البيريود في الحبس وخرجت، وقالت بلي الكسندر كان كيشوف الحياه بحال شي لعبه. الاف بي اي حاول مع الكسندر باش انه يكولابوري معاهم باش يشدوا بزاف ديال الناس اخرين اللي كيقلبوا عليهم في دي زونكيت واحد اخرين، ولكن الكسندر حتى لهاد الوقيته هادي مازال ما بغاش يكولابوري وما بغاهمش يديوه الميريكان، بغا يتحاكم في تايلاند. قال بلي بغا يشوف بنتهم اللي غادي تزاد حيت هادشي اللي داوه الميريكان عمره ما غادي يشوفها. واخا هي الحقيقه هو انه عارف تايلاند ممكن يخلص ولا يعطي رشوه باش يحاول كيفاش يخرج من هاد السيتوياسيون. الاف بي اي مور ما شدوه عاد عرفوا كاع داكشي اللي عنده، لقاوه باللي السيد مليونير عنده اكثر من 22 مليون دولار اللي موزعه في العالم كامل، في كندا، في تايلاند، في لونجلتير، اي بلاصه عنده فيها شركات ديور وفيلات، وحتى لي ناسيوناليتي عنده بزاف على حساب الدول اللي كيقدروا يعطيوها لهم اللي كيشري شي ارض ولا شي دار. ولقاو بلي الاغلبيه ديال هادشي جابوه من تبييض الاموال اللي كان كيجمع من الفابيت، وكان كيزور بزاف ديال الاوراق لا من ناحيه الشركات ولا من ناحيه الديور باش يقدر ياخذهم.
توتال عنده اكثر من 16 اتهام داخل فيه هادشي اللي قلنا، ولكن المشكل هو انه عمره ما غادي يتحاكم على هادشي حيتاش الكسندر مات قبل ما يتحاكم. سيمانه مور ما تشد الكسندر في الحبس جات واحد الفرقه باش تديه لواحد البلاصه باش غيبداو البروسيدور باش يردوه للميريكان، وفي هذاك الصباح هما كيعيطوا له باش يخرج. الكسندر ما جاوبهمش، وملي دخلوا عنده للسيلول لقاوه ميت. لقاو بلي الكسندر قتل راسو شي 30 دقيقه قبل ما يجيو، خنق راسو بواحد الفوطه ديال الدوش اللي علقها في الباب ودورها على عنقه. بزاف ديال الناس ما فهموش علاش دار هادشي، حيتاش اولا كان هو تايق في راسو وكان عارف وكيقول بلي غادي يسلك راسو من هادشي، وعائلته باهم ملي كانوا عيطوا ليه كانوا هضروا معاه وقالوا له بلي غادي نتضامنوا معاك وغنجيو نشوفوك ونتضامنوا معاك في المحكمه فاش تكون في ميريكان. وغير شي سويع مور هاد لابيل كيعيطوا له وكيقول لها بلي راه ولدك قتل راسو، ومصيفطين لها غير واحد التصويره ديال واحد الجسد هزها واحد لومبيلونس في تايلاند. فمو غير سمعت هاد الخبر جات كتجري لتايلاند باش تشوف شنو واقع. مو ما كانتش باغا تسيق داكشي اللي كيقولوا لها، واخا وراوها الفيديو ديال الكاميرا السيرفيونس، الكاميرا كان كيبان فيها بلي دخل الدوش وجر الفوطه، ولكن ما كاينش شي اونغل في الكاميرا اللي كيبين لا سين كامله. فهنا خرجوا بزاف ديال التيوري كل واحد شنو كيقول. كاين اللي كيقول بلي راه مو ولا با اللي مخبيين شي حاجه ولا هما السبب في الموت ديالو، كاين اللي كيقول غتكون مراته هي السبب، وكاين اللي كيقول ان مور ما تسد الفابي بزاف ديال الناس اللي كانوا خدامين فيه ولا عندهم شي علاقه بالفا 02 هما اللي غيكونوا قتلوا. الا وصلتي حتى لهنا كنقول لك شكرا بزاف حيت تفرجتي في الفيديو، وقول لي انت شنو بان لك في هذه القصه ديال كومونتير.